سلام les clients تاعنا، j'espère كاع تكونوا bien وانتم تشوفوا في هذا ال live تاع اليوم. ان شاء الله باذن الله غادي يعجبكم بزاف. في ميسكم علاه ال live تاع اليوم موجه للناس اللي مازال ما على بالهاش تعيد لولدها، اللي مازال مع اللي راهي تلفت لها، اللي بالك ال budget ماش كافيها. donc اليوم غادي vraiment ان شاء الله باذن الله كي تكملي ال live تكوني sûre شا غادي تعيدي لولدك ولا لبنتك ولا même les deux، ولا même تاني اللي عندهم les bébés، غادي تكونوا sûrs شا غادي تعيدوا لولادكم parce que c'est la bonne adresse، les magasins تاع جوي. اليوم رانا واحد من les magasins تاع جوي اللي كاع يعجبكم، واللي هو جوي تاع يغمراسن. هوالا normalement كاع تعرفوه. نعاود نفكركم غير بوخفيف وين جاي، parce que على بالي بلي راهم يقولوا لي تحت مكان بالضبط في اي ولايه. donc normalement يغمراسن هذا الطريق troisième périph، اللي هي المحكمة العسكريه، غادي تلقوه juste en face، وهنا يحطكم البوس تاع ال H. donc الناس اللي راهم يسقسوا على البوس اللي يجيبكم حتى لل magasin، donc H يحطكم عند الباب tout juste، تدخلوا directement. donc ما تنسوش تاني بارطاجوا لنا live بزاف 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 باش كاع نشوفوا وكاع كاع نشوفوا قش العيد و la nouvelle collection. donc غادي ندخلوا في رحبه. ما ننسوش باللي هنا في ال magasin كاين homme، كاين femme، كاين garçon، كاين fillette وكاين bébé. donc كاع les catégories راهم كاينين. donc غادي نطلعوا directement الفوقه، غادي نطلعوا premier étage وين غادي تلقوا fillette و garçon. s'il vous plaît بارطاجونا le maximum ال live باش كاع تتفرجوا. donc غادي نبدا لكم بال nouvel arrivage اللي راه disponible عندنا في les robes. غادي نوريكم وقولوا لي تحت les modèles اللي عجبوكم. شوفوا، non هذا c'est le magasin جوي اللي جاي في يغمراسن. كاين تاني كيما هكا في ال bleu، شوف كاين تاني كيما هكا في ال rose، كاين هكا تاني في البيج. شوف هادي يجو بال veste، كاين تاني كيما هكا بال vert. شوف كاين تاني هادي، وكاين des sacs. bon les sacs نخليهم حتى لتالي نوريهم لكم، ما عادش نوريهم لكم دروك. راه كاين تاني كيما هكا، شوف شوف شوفوا كشابين. كاين تاني هاد le modèle اللي دائما نبغي نوريه لكم، واللي جاي هكا من الفوقه جاي قاطفه ومن تحت شوفوا كي جاي bombé. كاين تاني هذا qualité espagnole، شوفوا شحال شباب يجي به بال sac. شوف غادي نزيد نوري لكم هادو، شوفوا كشابين. قولوا لي صح شابين بزاف ولا لا؟ راني نقارع فيكم، قولوا لي اذا شابين بزاف. كاين هاد السلعة في العقيد oui disponible، كاين un an oui، كاين des modèles اللي فيهم un an، كاين لي لا. شوفوا تاني هادي شحال شابه، شوفوا منا في les manches، شوفوا هنايا les strass اللي جايين فيها، كاين كيما هكا، كاين تاني هكا، شوفوا شحال شابين. كاين تاني كيما هادو. donc هادو للناس اللي يبغوا حاجة simple en même temps شابه. bon في هاد la robe كاين تاني في ال vert، صبروا تشوفوا نوريكم في ال vert parce que انا تعجبني. شوفوا كشابه، شوف كاين تاني كيما هكا. عندنا التوصيل oui 58 ولاية. شوفوا حنبوكم هذيك شابه تجي en plus مع ال serre-tête تاعها، حاجة top ولا ماشي top؟ شوفوا نورو لكم غير les bons plans والصوالح الشابين، وقولوا جوي ما يبغيناش. ايه ولا par exemple هادي ما بغيتيش تشري لها خفتي من الحال. donc راه عندنا كيما هكا les boléros، شوفوا شحال شابين هنا les détails اللي فيهم هنا، شوفوا كشابين في la découpe تاعهم، حاجة de qualité و vraiment شابه بزاف. ولا تشري لها كيما هكا، شوفوا شحال شابين. راكم 500 كيما راكم كاع ديروا j'aime وبارطاجوا هاد ال live. كاين تاني كيما هكا تبغوا ب les vestes، mais قبل نكمل لكم هاد le modèle. شوفوا هاد ال modèle directement رحت له قلت اليوم خاصني نوريه لهم في ال live. شوفوا كشباب، شوفوا دوك نوري لكم الاحذية. كاين شوفوا كي هنايا، شوفوا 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 اللي حنبوكم. صاي راحت لي الهضرة بهاد le modèle شباب بزاف. ça y est c'est bon ما غاديش نهضر، غادي نخليه هو يهضر. شوفوا كشباب، وهنايا يجي معاه l'accessoire تاعه يندار في les cheveux. يندير على جهه. بعثت لكم في الواتساب وما رديتوش. شوفي مدام، راه عندنا بزاف les messages، donc رانا نسيو نردو عليكم كاع، donc غادي نردو عليك في اقرب وقت ان شاء الله. شوفوا، كاين هكا في ال bleu وكاين في ال rose، la livraison disponible 58 ولاية. راه كاين تاني هكا، شوف شوفوا كي شباب هاد le motif. كاين تاني هكا بالموف، يجي به بال sac تاعه. C'est où exactement؟ C'est le magasin Joy اللي جاي في غمراسن en face المحكمة العسكرية. Donc كيما راكم كاع بارطاجوا لي هاد ال live، خفوا راكم 600. هذا تاع les soirées ماشي عيد، non si. شوفوا لي la simplicité، هذا ماشي كاع تاع سواغي. شوفوا شوفوا هنايا les détails، فيه même تاني في ال rose. Donc chaque كل واحد و le style اللي عجبه bien sûr. شوفوا تاني نزيد نوريكم هاد le motif، فيها في ال vert وفيها في ال bleu وفيها في ال blanc. شوفوا شحال شابين. كاين تاني هاد le motif اللي درت لكم عليه déjà vidéo، شوفوا شحال شباب، شوفوا كي يجي شباب في اللبسه، parce que كاع نوريه لكم معلق ما غاديش هكا يعجبكم كيما تشوفوه ملبوس. كاين تاني هادو اللي يجو هكا ب les vestes، كاين les salopettes تاع جين، واه ها والو راهم يديروا 199 الف. شوف، كاين هكا في ال bleu بال jean وكاين في ال noir، كاين اللي يجي فيهم تاني هكا ميكي ماوس. هادو كاع راهم يديروا 199 الف. نزيد نوري لكم، راه كاين هكا les pantalons تاع ال jean cargo، شوفوا كشابين. شوفوا تاني منا راه كاين les pulls، بالنسبة للناس اللي يحوسوا على les pulls، s'il vous plaît بارطاجوا لنا ال live. راه كاين تاني كيما هكا، هادو يديروا 149000، 149 الف. شوف، تبغي ديري لها بونطالون تاع جين مع سروال مع تريكو. وانا نقول هاي la dame فريحه قلت لكم روعه، تحيروا واش تخيروا ما شاء الله. شوف هذا يديروا 149000. ها والو دروك غادي نوريكم واحد ال ensemble اللي تاني هدرت لكم البارح عليه في ال live. شوفوا شحال شباب، شوف شوف بعدا راه باقي فيه حبات، شوفوا كي شباب، يجي gilet و le pantalon و la chemise. شوفوا هذا تاني، شوفوا كي شباب. كاين salopette تاع جين، واه كاين تاني هكا les ensembles، يجي الفيستا مع السروال كارغو. كاين هكا في البيج، كاين في ال rose، كاين تاني كيما هكا، كاين قش تاع شاشره. Oui دوك ندير لكم، نروح من جهة ال côté تاع les garçons. ها كاين تاني هكا les ensembles 3 pièces، كاين تاني هكا en skaï، نزيد معاهم les baskets. شوفوا pour fillettes، كاين تاني كيما هكا والو. Donc راه كاين بزاف le choix. كاين تاني هكا لي جو بال noir، هادو c'est des pour fillettes. دوك نروح مليها ال côté هذاك نوري لكم bien. نوري لكم هاد ال pull، شوفوا شحال شباب، هذا بزاف عجبكم. راه تاني disponible، راهم les tailles تاني فيه كاينين. شوف يجيب ال col هذا ديريه لها مع pull تاع جين ولا وانتيا عيطتي لها. راه كاين تاني هكا في ال noir، شوف كاين تاني هكا، هذا في لبسته يجي بزاف شباب. شوف كاين ثاني في ال marron و normalement même فيه في ال rose. ها voilà يدير 199. ها voilà فيه في ال marron، كاين في البيج، كاين في ال gris، كاين في ال blanc cassé، كاين في ال noir. ها voilà ثاني كاين ثاني هكا les liquettes كاع les couleurs. كاين les jupes واه disponibles. شوف كاين في الفيغ في البيج، هادي تنجمي ديري لها من تحت pull وديري لها شوميز خفيفة من الفوق. كاين في ال vert في ال orange، كاين في ال blanc تاني ولا تبغوا في ال rose. سمحي لي مدام، كاين هكا تاني في ال rose. نعاود نولي لكم les liquettes. S'il vous plaît بارطاجونا le maximum ال live باش ما ينقطعش، باش كاع تشوفوا les articles اللي disponibles عندنا. كاين كيما قلت لكم في les couleurs اللي راهم كاينين في هاد les kits، كاين في ال vert، في ال rose، كاين sweat fillette وحده بالقلمونه، oui disponible كاينين. كاين تاني هكا، شوفوا في البيج. نزيد نوري لكم طله خفيفة على les baskets اللي راهم كاينين. s'il vous plaît partagez لنا le maximum ال live باش كاع يشوفوا les articles اللي راهم كاينين عندنا. l'âge salopette كاين تاني منا هكا les liquettes، نوري لكم les motifs. s'il vous plaît partagez لنا le maximum ال live باش كاع تشوفوا les articles اللي راهم disponibles عند جاي مراسم. هكا normalement راهم يبانوا لكم les articles. هيا خفوا باش نوري لكم les articles اللي راهم tendance، باش اليوم c'est bon تكملي مع بنتك، تعيدي لها وتتهني، رمضان تفوتيه à l'aise. كاين هكا تاني les liquettes كيما هادي شابه بزاف. شوفوا هنا فيها هاد الجيب هكا ب la broderie، شوفوا مع les pierres. كاين تاني هادو، انا نبغي هاد الصوالح، شوفوا شحال شابين. جمعه حالين، oui حلو على 3:30، نبلعو حتى 9:30 تاع الليل، وكاع les magasins تاعنا حالين. كاين هاد la couleur تاني شابه بزاف، هاد la couleur la meilleure. كاين تاني هاد ال bleu، شوف راني نسيي نوري لكم غير بشوية باش même les clients تاعنا hors ولاية يبروفيتو، parce que كاين بزاف les clients تاعنا اللي كل عام دار يعيدوا علينا ويشرو غير عندنا. راه عندكم vraiment un large choix. كاين هكا pattes d'éléphant، كاين هكا large، كاين لي يجي هكا من تحت déchiré، كاين في ال clair، كاين في ال foncé، كاين parachute. donc راه عندنا كاع les motifs، شوف، وكاع les tailles، surtout عندنا من الصغار حتى للكبار. blazer gris شاشرة 11 عام، كاين les blazers. دقيقة نعاود نوري لكم même تاني. s'il vous plaît partagez لنا le maximum من live باش نوري لكم تاني هادو les pantalons. شوف جايين بال ceinture. راه كاين تاني هكا هادو كاع pattes d'éléphant. شوفوا ال tissu تاعهم vrai خفيف وشباب، شوفوا كشباب. راه كاين تاني هادو اللي يتحزموا هكا، كاين هادو وفيهم كل motif فيه شحال من couleur. انا اللي عجبوني بزاف هادو، شوفوا ال tissu تاعهم شحال شباب وجايين large، تما style différent وشباب بزاف، vraiment عجبوني. كاين تاني كيما هكا في ال noir. نراي عليكم اللي راهي بحرت لها، نراي عليها نعطيها شتعيد لبنتها. عندنا بزاف le choix. نزيد نوري لكم حاجة بوخفيف بوخفيف بوخفيف. هاد les robes اللي وريتهم لكم من لهيها، شوفوا شحال شابين. دوك نوري لكم قش تاع الشاشره، ما يكون غير خاطرك ام عبدو. كاين تاني كيما هكا في ال rose، في ال bleu satiné. شكون اللي يبغي satiné كيفي؟ كاين تاني هاد les pulls، شوفوا في ال fillettes عندكم كي تشرو زوج le troisième gratuit. كاين هكا في ال bleu، كاين في ال bleu clair كيما هكا، شوفوا. كاين تاني هكا في ال blanc، شوفوا تاني هكا. donc راه كاين plusieurs motifs، هادو كاع عندكم فيهم كي تشرو زوج ثالث gratuit. الله يخليك خصني les robes، بغيت نشوف شنو عندكم. normalement غير دروك نوري لهم في les robes وعاودي تفرجي ال live من ال début. شوفي راني موريه واحد les robes vraiment شابين بزاف. كاين تاني هكا في ال vert، قولي لي شحال عندها. normalement هادي la meilleure. شوفوا هادو تاني، كاين تاني كيما هكا، شوفوا هادو تاني شحال شابين. ولي سقساو على les jupes تاني راه كاين هكا les jupes، شوفوا كاين تاني كيما هكا 14، كاين حتى ل 14، كبار من الصغار حتى الكبار. كاين تاني هادو les vestes، شوف هكا في ال clair، كاين هكا تاني في ال rose foncé، وكاين bon كاين شحال من couleur. كاين تاني هكا في ال marron. شوف خاصني اولاد 6 سنين، d'accord. دوك نروح من ال côté تاع les garçons. شوفوا منا تاني الفوق راه كاين بزاف les robes. نزيد نوري لكم منا بوخفيف لازر، كاين في الهكا في ال rose، كاين في شحال من couleur، وكاين d'autres styles كيما هكا. هذا شباب بزاف، هذا style هكا parisien، هكا style جاي classe بزاف. شوفوا هذا كيما راه هكا مع هذا tenue ولا ماشي tenue. عندها 5.5، اولاد 3 سنين disponible. دوك نروحو لل côté garçons. كاين راه كاين تاني. شوفوا هاد la robe شحال شابه، نوري لكم في الصغيرة غادي تعجبكم بزاف. شوف نزيد نوري لكم، شوفوا شحال شابه منا جاية croisée، نوري لكم هكا. شوف شابه بزاف هكا، شوفوا شحال جاية شابه. دوك نزيد نوري لكم les robes اللي راهم هنايا كاينين. هادو bébé شوية من 1 حتى ل 4. كاين تاني كيما هكا، كاين في ال bleu. شوفوا هادي تاني شحال شابه، شوفوا من تحت جاية هكا bombée. نزيد نوريكم هاد le motif، شوف شابه. شو هذاك الموديل اللي وريته لكم فيه même هكا في ال rose اللي وريته لكم في الغوش. شوف كاين تاني هاد les styles كيما هكا يجو bombés منا من اليدين، فيهم في الغوج، كاين في ال blanc، في ال vert. شوفوا شحال شابين. كاين تاني هكا les ballerines، شوفوا هذه هنايا تتلبس هكا. Vous répondez pas aux messages. Si madame شاولا راهم les messages بزاف، donc on نسيو le maximum باش نريبوندو عليكم كاع. شوف كاين هكا تاني، donc كاين les كاع les couleurs. شوفوا هكا في ال blanc، ال rouge، ال noir، ال argent، كاين تاني هكا في ال beige. Donc les couleurs كاع راهم كاينين. انا عجبتني هذه في الكرعه vraiment تجي شابه بزاف، هكا تتلبس تولي تبان mignonne هكا. Bon في ال côté bébé تاني غادي تلقوا les articles، donc راه على بالكم باللي راه كاين بزاف le choix. نزيد نوري لكم غير شوية les ensembles تاع bébé تاني من 1 حتى ل 4 في ال garçon. راه كاين تاني هذا normalement فيه la veste، فيه ال pull، فيه شوميز، وفيه ال cache-nez والسروال. شوف كاين تاني هذا جاي genre costume. كاين هذا، شوفوا هذا شحال شباب. شوفوا لي شحال شباب شباب حلو بزاف. شوفوا راه كاين ensemble تاع جين اللي راه في story. وين راه normalement درتها في ال début تاع ال live، تنجمي تعاودي تفرجي غاية ال live في غردك غادي تشوفي باللي راني دايرته. راه كاين تاني هاد l'ensemble، شوفوا كاين même تاني هكا في ال orange. شوف 599. راه كاين تاني كيما هكا يجي به بال t-shirt. Normalement هذا déjà درت لكم عليه فيديو وعجبكم بزاف، 3 pièces. Normalement c'est bon عرفتوا واش غادي ديروا العيد. راه كاين تاني كيما هكا toujours 3 pièces، 4 pièces، 2 pièces. Donc راه عندنا plusieurs choix. كاين تاني هكا بالبابيون، شوف هذا vraiment شباب بزاف. نزيد نوري لكم هنا les costumes. شوف كاين هكا تاني في ال jaune، في ال vert. Donc راه كاين بزاف les modèles. شوفوا منا، شوفوا في انا تسعفوني اللي عندها un bébé تشري له ensemble هكا شباب بزاف واجد، ديروا l'affaire directement. كاين تاني كيما هكا، شوفوا هادو تاني شحال شابين. اوه راني حاجة اللي نشوفها نقول لكم عندكم هادي شحال شابين. شوف كاين تاني هكا في الجين، ولا تبغي تماري وحدك تاني عندنا les chemises، عندنا les pulls، ولا تبغيه له حاجة خفيفة تاني كيما هكا راه كاين بزاف. S'il vous plaît بارطاجونا le maximum ال live باش كاع صاحبتك، خالتك، ماماك كاع يستفادوا معنا ويشوفوا جديد اللي راه disponible عندنا. Donc منا غادي نروحوا لل côté garçon. Déjà راه كاين هاد le pantalon اللي راه l'affaire راه يدير 179,000، فيه شحال من couleur. شوف راه فيه شحال من couleur و les tailles فيه disponibles. شوف باش نزيد نوريكم اللي قالت لي وري لي les cardigans، ها والو pour garçon راه كاين شحال من couleur، ها والو هادو كاع الا زعما بغيتي ديري له tenue ولا راه عندنا. كاين تاني هكا les pantalons ب les poches، كاين تاني هكا les blazers. Déjà وحده سقستني على les blazers، شوفوا les couleurs اللي راهم كاينين فيهم كاع. راه كاين بزاف les couleurs، ال bleu، ال marron، ال grenat. كاين ثاني هكا les baskets، شوف les gilets. donc هنايا غادي تكونوا à l'aise باش تماريو حاجة اللي تعجبكم، ولا زعما par exemple ما بغيتيش تماريي، راه كاين des ensembles واجدين. شوف باش نزيد نوريكم، كاين les ceintures تاني. شوفوا عندنا بزاف les choix في les ceintures تاني. ايه، وصلنا لل ensemble العالمي اللي يدير 249000، شوميز مع السروال. شوف سروال مع شوميز ب 249000. كاين شحال من couleur déjà. ان شاء الله اليوم ولا غدوه تاني غادي نحط لكم فيديو شباب بزاف تاني، ensemble chemise مع السروال، بصح vraiment هبل. كاين تاني هاد la chemise كانت دير 250000، راهي دير 199000. شوف فيها تاني بزاف، هذه كثريه les clients تاعنا presque كاع تعجبهم. كاين تاني هكا في ال bleu، فيها من 4، من 2 حتى ل 16. كاين تاني هكا في ال vert. شوفوا هاد la couleur تاني شحال شابه بزاف. bon نسيي نعاونكم le maximum. كاين تاني كيما هكا، هادو قلت لكم كانوا يديروا 250000، راهم يديروا 199000. شوف كاين تاني هكا في ال blanc. شوف كاين تاني هاد les pantalons جدد، شوفوا شحال شابين وفيهم plusieurs couleurs. les mocassins، les chaussures classiques تاني راهم كاينين غير هما في les couleurs كاع. شوف كاين تاني هكا les pantalons، شوف 149000 l'affaire، وفيهم شحال من couleur. شوف 149000، و les tailles فيهم normalement حتى ل 12. واه فيهم les tailles حتى ل 12، من 4 حتى ل 12. كاين تاني كيما هكا، normalement هادو رايحين style ب les poches. شوف حاجة de qualité، هادو vraiment شابين، وفيهم تاني شحال من couleur، puisque على بالكم بلي هاد العام la tendance تاع les pantalons اللي جايين ب les poches cargo. كاين تاني les pantalons تاع الجين، اللي راهي باغية تعيد لولدها بحاجة تاع الجين، ولا راه كاين كاع les couleurs من ال foncé حتى ال clair. شوف كاين هكا في ال gris clair، jean foncé. donc normalement هذا تاني غادي نحط لكم ensemble شباب بزاف، شوميز مع سروال تاع الجين، غادي يعجبكم. كاين تاني هاد le pantalon اللي بزاف presque كاع راهم يحوسوا عليه، tissu تاعه رايح للكاوي. هذا تاني راه tendance، وال modèle عندنا disponible. شوف كاين تاني هاد les pulls، شوفوا شرو زوج عندكم الثالث gratuit. كاين هكا في ال bleu، في ال vert، كاين هكا تاني، هذا فيه من 4 سنين حتى ل 14 عام. كاين تاني هكا في ال jaune، شوف كاع les couleurs. هذا ديري l'affaire نيشان، عندك deux achetés troisième gratuit. كاين تاني هكا في ال jaune، في ال blanc، هادو كاع la marque جونس. donc هاد l'offre غادي تلقيه disponible غير عند les magasins تاعنا. Les pulls زوج، ثالث gratuit. وهذاك السروال اللي وريتها لكم شوية هكا راه فيه تاني بزاف تاع les couleurs، في ال marron، ال beige، ال vert، donc بزاف تاع les couleurs. شوف و bien sûr ما ننسوش disponibilité كبيرة بزاف في les ensembles garçons و les baskets. شوفوا جونز كيما هكا في ال blanc، شوف كاين تاني كيما هكا في ال noir، surtout تاني bon prix. donc ما تراطوش ديروا l'affaire. La livraison عندنا disponible 58 ولايه، وتاني les magasins تاعنا نهار الجمعة يحلوا على 3:30، يبلعوا حتى 9:30 تاع الليل. شوفوا les ensembles، نبغي نكمل ال live ومن بعد نتفكر باللي ما نسيت les clients تاعنا، ما وريت لهمش ثاني les ensembles اللي راهم disponibles منا. شوفوا 3 pièces، 4 pièces، تما de préférence رواحي زورينا كيسي لولدك à l'aise. donc تشوفي الموديل اللي يجي عليه، اللي ما يجيش عليه، على بالي بلي غادي ولادكم يجي عليهم كلشي. Donc profitez le maximum قبل ما يكملوا les tailles bien sûr، ومرحبا بكم.